السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم من جديد تلاميذنا الأعزاء. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوف واحد التمارين في الدرس الأول ديال الأولى بكالوريا علوم رياضية وعلوم تجريبية، يعني الدرس ديال الدوران. وهاد التمارين ماشي ديال خيار فرنسية وماشي ديال خيار عربية، كلشي خلط، يعني هما بالعربية وبالفرنسية في نفس الوقت. نتمنى تستافدوا كاملين. إذا التمرين الأول هو هذا: On considère la Terre comme une sphère de rayon R égale à، يعني داك الرقم، يعني الارض دايره بحال الشكل ديال الكره، وديك الكره الشعاع ديالها هو 6400 كيلومتر. السؤال الاول بالعربيه، نقرا بالعربيه لان هو فيه شويه الغموض. ما هو دور حركه الارض حول نفسها؟ يعني يقدر شي تلميذ يبغي يجاوب بشي فلسفي، يعني يقول الارض تدور حول نفسها حيت غادي دير لينا وغادي دير لينا بحال هاد الشكل هذا. لا، ماشي هادشي اللي تيقصدو. اولا قرينا بالفرنسي غيكون واضح. كيلي لا بيريود دو روتاسيون، يعني لا بيريود يعني شحال المده اللي خص الارض باش دير دوره وحده. صافي، هذه هي المعنى ديالها. كالكولي لا فيتاس اونغولير، غنحسبوا لها السرعه الزاويه، وغادي نحسبوا السرعه الخطيه ديال واحد النقطه كاينه في ليكواتور. ليكواتور هو خط الاستواء. وغادي نحسبوا كذلك السرعه الزاويه ديال واحد النقطه كاينه في مدينه مراكش. وهاد مدينه مراكش معروفه يعني كمعطى، هذا ما غاديش ندخلو نتوما في التفاصيل، يعني انه مايله بواحد الدرجه ديال 28 على ليكواتور. ماشي مشكل، هادشي ما تيهمش. السؤال الاول، هاد السؤال الاول الجواب ديالو واضح هذا خصو يتحفظ. الا ما عطاش ليك البروف عقل عليه. صافي، هو الارض باش دير دورة على نفسها خصها 23 ساعه و56 مينوت و4 ثواني. هذه هي الحقيقيه. وتقريبا حنا تناخدوها 24 ساعه. علاش؟ لان 23 ساعه و56 مينوت راه خصها 3 دقائق وشي حاجه، يعني ماشي مشكل تناخدوها تقريبا 24 ساعه غير باش نسهلو الحساب، مفهوم؟ ولكن الا عطا ليك بروف 23 ساعه و56 مينوت و4 ثواني تخدم بها، ما عطاهاش ليك خدم ب 24 نيشان. دابا غندوزو للسؤال الثاني. السؤال الثاني شنو تيقول؟ السؤال الثاني: calculer la vitesse angulaire de rotation de la Terre. يعني هادشي واضح، الارض تدير دورة في 24 ساعة، كل 24 ساعة ضربة دورة، يعني غنستنتجو ان عندها موفمون دو روتاسيون يونيفورم، يعني عندها واحد الدوران منتظم. ملي تيكون عندنا الدوران المنتظم تناخدو السرعة الزاوية تتساوي 2 بي مقسوم على تي. وشنا هي تي؟ هي الدور، داك الدور اللي شفنا في السؤال الاول. اذا هاد العلاقة خصنا نحفظوهم، هاد العلاقات خصهم يتحفظو. نفس الشيء راه هي هادشي مكتوب بالعربية، ودرت هاد التمرين قاصد غير باش نوري لدوك التلاميذ اللي تيقولوا حنا راه خيار عربيه حنا. لا، راه داكشي بحال دابا راه غادي نحيدو كاع الفرنسي وتهناو. المهم ما عليناش، راه بحال العربيه بحال الفرنسي، يعني الحساب في الفيزياء بالضبط والرياضيات راه ماشي مشكل. تيبقى مشكل غير كيفاش تفهم التمرين. اذا اوميغا تساوي 2 بي على تي، و 2 بي راه تنحسبوها بعلى حاسبه. وبالنسبه للتي الدور راه قلنا 24 ساعه، 24 ساعه مضروبة في 3600، حيت خصنا نحولوها للثواني. ولكن شي واحد يقدر يعطيكم بروف بلاصة 24، انا خدمت ب 24، يقدر البروف يعطيكم هادي، يقول لك علما ان تي تساوي، دير 2 بي تدير هاد الشيفت وتتورك على هادي نيشان الشيفت، دير شيفت تتورك على هاد 10. دابا هي بي. نعاودو حنا حيت عندنا 2 بي 2، وندير شيفت وندير بي. صافي، وغادي ندير مقسومة على، ونفتح القوس 24 في 3600 ونسد القوس ندير تساوي. صافي، اذا هي 7.27 في 10. كاينين بزاف ناخدو غير 2 الفاصلة في 10 أس ناقص 5، والسرعة الزاوية تكون بالراديان على السكوند. سؤال 3: كالكولي لا فيتاس لينيير. هادي اللي صعيبة شوية. ليكواتور، ليكواتور فيه يعني في خط الاستواء هنا، يعني ديال واحد النقطة كاينة هنا. صافي، هادي اللي بغينا نحسبو. حنا عارفين باللي السرعة الخطية تتساوي واحد المسافة مضروبة في السرعة الزاوية. شنو هي المسافة؟ المسافة بين ديك النقطة ومحور الدوران. صافي مزيان. حنا شفنا في الدرس درنا في تساوي ار فوا اوميغا، يعني ار الشعاع ديال الشكل ديال المسار الدائري، ولكن هي بصفة عامة هي واحد المسافة فوا اوميغا. وشنو هي هاد المسافة؟ هي المسافة باش بعيدة ديك النقطة اللي بغينا نحسبو السرعة الخطية ديالها على محور الدوران. صافي مزيان. دونك اجيو معايا، غادي ناخدو هاد النقطة ام، غادي نخدمو على هاد النقطة ام. صافي، اذا شحال هي المسافة هادي؟
هاد النقطة ام. شحال هي المسافة باش بعيدة على محور الدوران؟ محور الدوران هو هذا اللي مدير بنقاط متقطعة، صافي. إذا شحال هي المسافة باش بعيدة؟ هي هادي من طبيعة الحال، هي هاد المسافة من هنا لهنا، هاد المسافة دي سميتها دي، هي باش بعيدة. صافي. حنا تنديرو في تساوي اغ فوا اوميغا ولا دي فوا اوميغا، ولكن امتى غنديرو اغ؟ الا كنا عارفين بلي هاد المسافة هادي هي اغ، ولكن هادي راه ماشي هي اغ، حيت الشعاع ديال الأرض هو هذا ولا هو هذا. هاد المسافة هي ماشي الشعاع ديال الأرض، حيت الشعاع تيكون بين النقطة والمركز، ولكن دابا محور الدوران داير بحال ما الشكل هذا، ها منين جاي. دونك المسافة بين النقطة ام وهاد المحور هي هاد الدي. دابا كيفاش غنجبدو هاد الدي ماتيكمون؟ شوفوا معايا، هاد الزاوية لاندا هي هادي وهي هادي نيت، راه نفسها بحال هادي بحال هادي بحال صافي. اجيو نحسبو دابا، نساو كاع هادشي اللي قلت دابا نساوه، غادي نجيو نحسبو كوسينيس ديال هاد الزاوية هادي اللي كاينه، كوسينيس ديال لاندا. حسبوا لي كوسينيس ديال لاندا. اذا كوسينيس ديال الزاويه هو الضلع المحاذي مقسوم على الوتر. اذا كوسينيس ديال الزاويه هو الضلع المحاذي، هي الزاويه لاندا، وشكون اللي حداها الضلع المحاذي؟ هو الدي. هذا بحال مثلث قائم زاويه هذا، صافي. الضلع المحاذي هو الدي. وشنو هو الوتر؟ الوتر هو هذا. وشنو هو هذا؟ هو الشعاع ديال الارض، هو اخ، صافي. دي على اخ، حنا بغينا دي. اذا دي تساوي اخ فوق كوسينيس لاندا، دي تساوي اخ فوق كوسينيس لاندا. اذا لا بغينا السرعه الخطيه في، ها هي في تساوي هاد دي غنحيدوها، شنو غنديرو بلاصتها؟ غنديرو كوسينيس لاندا فوا اخ، ها هي كوسينيس لاندا فوا اخ عاد مضروبه في اوميغا، ها هي في اوميغا، صافي. اذا الشباب هاد العلاقه غادي تعقلوا عليها، الا تعطاكم شي تمرين بحال هذا غتخدموا بهادي، صافي. في تساوي كوسينيس لاندا فوا ار اوميغا. دابا على حساب ليكواتور، في ليكواتور هذيك لاندا، هاد لاندا هاد الزاويه حيت ها هو ليكواتور هنا، دونك هاد لاندا غتساوي صفر. الا كانت هاد النقطه ام كاينه هنا، شحال غتساوي لاندا؟ غتساوي صفر، حيت اصلا كاينه هنا، كاينه في الاصل. اذا لاندا تساوي 0 درجه، وبالتالي في تساوي كوسينيس شحال؟ كوسينيس لاندا كوسينيس صفر فوا ار ها هي فوا اوميغا ها هي. وغادي نحسبو كوسينيس صفر، وبالنسبه لار هو 6400 كيلومتر، غادي نزيدو 3 الاصفار باش يولي المتر. وهاد اوميغا راه حسبناها في الاول، هي 7.27 في 10 أس ناقص 5. وغدير آلة حاسبة حسب وشوف واش هادشي اللي خرج لك ولا المشكلة هي واحد. كوسينيس صفر عقلوا عليها، راه درتها لكم في الدرس، كوسينيس صفر واحد. دابا غنحسب غير هادي 6400 و3 الاصفار، حيت خصنا نحولها للكيلومتر، مضروبة 7.27 فوا 10. ملي تنبغي ندير فوا 10 في هاد الآلة الحاسبة تندير نيشان، بلا ما ندير هاد المضروبة عاد ندير 10، لا ندير نيشان وندير داك الرقم ناقص 5. إذا تساوي، خرج لي هاد الكسر. ملي تيخرج لي هاد الكسر في هاد الآلة الحاسبة تندير هاد البوطون ديال اس دي باش يحول لي، يعطيني يعني قيمة عددية نيشان، صافي. يعني هي 465.28 متر على السكوند. السؤال رقم 4، calcule la vitesse linéaire VM d'un point situé à Marrakech. انت ماشي شغلك واش مراكش ولا الدار البيضاء ولا، المهم هو اللي تيهمك هو هاد لاندا شحال تساوي. دونك في تساوي ار فوا كوسينيس لاندا فوا اوميغا، هذيك العلاقه اللي لقينا في الاول دائما تنخدموا بها. في ليكواتور تتساوي لاندا صفر، دابا ماشي صفر، هي 28 درجه. وغادي دير الشعاع ديال الارض هو 6400 كيلومتر، و 6400 كيلومتر غتضربها في 10 أس 3، هي عندها اصلا جوج الاصفار مع ديك 10 أس 3 هي 10 أس 5، هي 64 في 10 أس 5. كوسينيس لاندا هي كوسينيس 28، وأوميغا راه هي 7.27 ناقص 5، دونك هي في يعني في لافان هي 410.81 متر على السكوند. التمرين الثالث يعني هو هذا. لو سيستيم ريبريزونتي بار لو شيما اي كونستيتي دو دو بولي. بولي هما البكرات، البكرة بي واحد والبكرة بجوج. هنا اون كونتاكت يعني في تماس فيما بينهما، بوفون غولي يعني تيمكن ليهم وحدة تنزلق على الأخرى، دو يعني سون غليسمون يعني بدون انزلاق، يعني هادي تدور هكا وهادي تدور هكا. دابا نشوفو المثال. trouver l'expression de la vitesse angulaire اوميغا جوج دو لا بولي جوج، يعني غنشوفو التعبير ديال السرعة الزاوية ديال هاد لابولي ديال هاد البكرة
دلالة أوميغا واحد و إغ واحد أوميغا و إغ جوج، و نتوما غادي نحسبوها. دابا باش ما نطولوش نمشيو نيشان هنا trouver l'expression de la vitesse angulaire oméga 2 de la poulie P2 en fonction de oméga واحد إغ واحد إغ جوج. كلشي باين في الشكل، والشكل هو هذا. انا درت لكم لانيماسيون باش يبان لكم هادي تدور هكا وهادي تدور هكا، وهادشي سون غليسمون. شنو هي سون غليسمون؟ شوفوا هادو غاديين يعني تخيلوا معايا كون ما كانوش هاد المشطات هادو، كون ما كانوش يعني غادي يكون لي انزلاق، وحده تتزلق على الاخرى صافي مزيان. ولكن كاينين هادو يعني هاد الاسنان هادو دونك ما كاينش انزلاق صافي. هذا هو اللغز ديال التمرين. ملي تيقول لي في التمرين شي حاجه سون غليسمون يعني ان السرعه الخطيه ديال واحد النقطه غادي تاخذ واحد النقطه هنا تسميها ام واحد وغادي تسميها ام جوج. السرعه الخطيه ديال هذه تتساوي السرعه الخطيه ديال هذه هي علاش سون غليسمون. ملي تيقول لك سون غليسمون السرعه الخطيه ديال واحد النقطه من هذه البكره تتساوي السرعه الخطيه ديال واحد النقطه من هذه البكره، يعني انا سميتها في واحد وغادي تساوي في جوج صافي. وشنو هي في واحد؟ هي اغ واحد في اوميغا واحد، حيت حنا عارفين بلي في هي اغ في اوميغا. دابا هادي في واحد هي غنديرو اغ واحد في اوميغا واحد، وهادي في جوج غنديرو ليها هي اغ جوج في اوميغا جوج. حنا بغينا اوميغا جوج، اذا غنجبدو اوميغا جوج من هاد العلاقه صافي. اللغز راه تفكا الشباب هو هذا، غير سون غليسمون راه في واحد تساوي في جوج، يعني السرعه ديال الخطيه ديال واحد النقطه هنا تساوي السرعه الخطيه ديال النقطه في البكره جوج. اوميغا جوج تساوي اغ واحد، غادي تجبدو اوميغا جوج من هنا، اوميغا جوج غتجبدوها من هاد العلاقه هي اغ واحد في اوميغا واحد على اغ جوج. حنا سالينا السؤال الاول، ندوزو للسؤال الثاني. calculer la valeur de oméga 2 sachant que r2 égale à 2 r1 et اوميغا. عطاك المعطيات نيشان غتجي تطبق. حنا شفنا بلي اوميغا جوج تساوي اغ واحد في اوميغا واحد اغ جوج. دابا اغ جوج ما عندناش، ولكن اغ جوج راه تيساوي جوج ديال اغ واحد. غنحيد هاد اغ جوج اللي بالحمر ندير بلاصتها جوج اغ واحد صافي. وغادي تنزل بهاد اغ واحد مع هاد اغ واحد اش غيبقى ليك؟ اوميغا واحد على جوج نيشان. اذا هي اوميغا واحد على جوج. بالنسبه ل هاد اوميغا واحد راه عطاها لك هي جوج بي، ها هي جوج بي، وعلى جوج راه جوج اصلا صافي. دونك الا درتي جوج بي على جوج غتختزل بجوج مع جوج بقى لك هي بي، يعني بي راديان على السكوند. بي اشنا هي بي؟ الا بغيتي تخليها بقى مزيان بغيتي تردها تولي 3.14 حيت بي هي 3.14 راديان على السكوند. اذا عقلوا معايا الله يرضي عليكم، ملي تيقول لكم في شي تمرين سون غليسمون دو بولي سون يعني غوليسمون يعني ما تيزلقوش، يعني كاينين هاد الاسنان يعني شادين بعضياتهم وداكشي غادي بانتظام. ملي تكون هاد القاعده تنقول راه السرعه الخطيه ديال واحد النقطه هنا تساوي السرعه الخطيه ديال نفس النقطه هنا صافي. هنا غنجيو التمرين الاخر هو هذا، غادي نخليكم في الفيديو الثاني ان شاء الله. وفقكم الله، والى الفيديو الجاي ان شاء الله. وما تنساوش دائما تخليو لنا لي كومونتير لتحفيز، والله ينجحكم كاملين ان شاء الله. I'm going in for murder. Oh, pay attention, Mr. Officer. Never gonna catch me, you're never gonna catch me.